باسم قناة بشير، واليوم راح نلعب لعبة لعبة ديناصورات. يعني أكيد اللي بيعرفونا كلياتهم بيعرفونا كتير أشخاص. طلعت فيديو عني وبدي أسوي شي مهم، بسحب كرت ديناصور. إن شاء الله بيعجبكم الفيديو. هاي إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا طبعا تشتركوا في القناة، تفعلوا الجرس، واكتبوا التعليقات إذا عجبكم هاللعبة. وإذا عجبكم الفيديو يعني اللعبة وبدكم إياها راح أكتب لكم إياها بالوصف كمان. اوه فيزيتين ده صار رح نلعب هلأ. إن شاء الله بيكون لسه مو مستعدين. رح راح أحط أول شي بالمقدمة أنا بعدين هنا، وخلونا نبلش. مبين راح نقاوم ديناصور شرس. شنو هذا الديناصور صحيح؟ موجود على الغوص. سنقطع عليهم على أي حال. أصد ضرب جروب بشجرة أبصد لبس بس
384. Hat er eigentlich verdient. Kannst du schalten? Nein. Die Kunst werden ihn besiegen. Ich hoffe, ich. Nein. Da! Ja, ich will irgendwie einen anderen. Den ich war. Warte, was ist denn? Und ich habe auch mal den Ton. Keine Sorge, ich komme gleich mit Essen. Der Wernstein sollte da bleiben. Ah! Ist
تنفع بس هي بتنعني. No. Puh, okay, und dann jetzt machen wir wohl jetzt ein bisschen Fleisch von unser Dinosauriers holen. Und